السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكملوا الكور ديال ميكانيك دو بوان ماتيريال على موقع www.exomaroc.com. الوغ حنا في الشابتر ديال الديناميك وصلنا الفورس كونسيرفاتيف. غنشوفوا الديفينيسيون ونشوفوا العلاقات اللي كيتحفظوا اللي خاصكم تحفظوهم. عاد نشوفوا منين جاو المسائل كما العاده كما كنديروا ديما. الوغ définition. Une force conservative si son travail ne dépend pas de chemin suivi. اشنو كيقولك هنا؟ كيقولك ان اي فورس كونسيرفاتيف سي سون ترافاي لو ترافاي ديالها لا يتعلق بالمسار. سي سامبلومون اي فورس كونسيرفاتيف في اي مسار درتيه كتبقى نفس النتيجه. اي غادي ندير واحد بيت اكزومبل وابليكيو هادشي. كما كتشوفوا اي فورس كونسيرفاتيف كتكتب على هذا الشكل هذا، حيث ان ديرون دبليو لو ترافاي اف ايكال موان دي دو او بي. سي كوا سا او بي؟ او بي هي انرجي بوتونسييل. الوغ عندنا انرجي بوتونسييل، هاد العلاقه هادي حفظوها لان نحتاجوها بزاف في التمارين وفي ليكزام كتحط بزاف كيفاش نجبدو او بي. كدير الاشتقاق ولا كتكتبو على شكل دي دو او كتجبد او بي. دابا نشوفو هادشي في التمارين. الوغ اول حاجه نشوفو سي كوا سا فورس كونسيرفاتيف. الوغ ندير بيتيت اكزومبل باش نابليكيو هادشي، باش نشرحو هاد العلاقات منين جاو المسائل ديالنا كيما هذا كما كنا كنديرو. غير المهم هادو تحفظ من الاخر. الوغ نجبدو هنايا عندنا اكس ايكغيك. الوغ نديرو انيسيال فينال. الوغ ندير واحد الشومان، واحد المسار بحال هكا، ونزيد واحد الشومان بحال هكا، المسار ديالو بحال هكا. سي بيان. الوغ ها الشومان نيميرو 1 و الشومان نيميرو 2. هذا الشومان نيميرو 1 وهذا الشومان نيميرو 2. الوغ غنشوفو غنمونطريو كو اف montrer que P, le P est force conservative. Force conservative كنرمزو لها اف سي. سي سامبل، بلاصه ما تكتب فورس كونسيرفاتيف كنحط اف سي. الوغ غنمونطريوها، يعني خاصنا نلقاو لو طرافاي ديال هذا المسار كيساوي لو طرافاي ديال المسار الاخر. فهي تري بيان. الوغ اول حاجه غادي نبداو بالشومان نيميرو 1. سي بيان. الوغ الشومان نيميرو 1 نحسبو لو طرافاي، يعني ديرون دبليو بي. شحال كيساوي ديرون دبليو بي؟ كيساوي بي في دي دو ال. سي تري بيان. عندنا دي دو ال بالنسبه لهاد المسار غنديروها كتكون ماشيه مع المسار، يعني غتكون هكا هكا دي دو ال. اشنو فين راه بي؟ بي هو ننزلو بي. بي سي سامبل كي راه كنخدمو به ديما كتخدم به. الوغ غنسقطوه على هنايا، هنا غادي نسقطوه على هنايا ونشوف شحال تعطينا. الوغ بي شحال تعطينا؟ ناقص ام جي في او ايكغيك. سي بيان. نقولوا علاش ناقص شي. الوغ كما كتشوفوا بي نازله هكا، ها هي او ايكغيك، ها هي او ايكغيك. كما كتشوفوا الانيتي ديال هاد لاكس ايكغيك هو او ايكغيك طالع هكا و بي نازل. باش يكون نازل حتى الانيتي ديالو كنديرو موان، كنزيدو موان. سي سامبل. هادشي راه كنشرحوه ديما في هاد الميكانيك. فوا دي دو ال، دي دو ال نسقطو على اكس ونسقطو على ايكغيك. الا سقطنا على اكس تعطينا دي دو اكس في اكس، وإلا سقطنا على ايكغيك تعطينا دي دو ايكغيك في ايكغيك. يعني هنا تعطينا دي دو اكس في اكس، وهنا والاخر شنو تعطينا؟ دي دو ايكغيك في ايكغيك، ماشي في اكس، في او اكس، في الانيتي ديالها. صافي بحال هكا في او اكس، او اكس زائد دي دو ايكغيك في او ايكغيك. سي بيان. الوغ دابا نحاولوا اننا نضربوا هادي في او ايكغيك في او اكس كيتخالفوا، يعني ايكال زيرو. صافي برودوي سكالير. او ايكغيك في او ايكغيك ايكال 1، يعني غتبقى لنا او ايكغيك في او ايكغيك مشات، يعني بقات 1، غتبقى لنا ايكال موان ام جي. او ايكغيك مع او ايكغيك مشات 1، تبقى لنا دي دو ايكغيك. سي تري بيان. حنا اش بغينا؟ حنا بغينا ترافاي، يعني دبليو بي إيكال ناقص ام لانتيغرال ديال ناقص ام جي في تي دو إيكغيك. الوغ لانتيغرال ديال هنا جبنا فينال انيسيال بحال هكا. الوغ شحال كيساوي لنا؟ كيساوي ناقص ام جي في إيكغيك فينال
موان إيكغيك إنيسيال. إلا جينا نرسمو بلا ما نرسمو الشومان نيميرو 2 غير بالراس ما تفهم. الوغ إلا جينا نسقطو هذا هنايا في إيكغيك، لأن إيكغيك هنا هو كيتحكم شي إيكغيك إف. نشوف شكون هو إيكغيك إف. نجي نسقطوه طق طق طق، غادي يجينا هنايا هادي هي إيكغيك إف. صافي نشوفو عاوتاني إي إف إيكغيك إي، ها هو إيكغيك إي إيكغيك إي وهادي إيكغيك إف. صافي إلا درنا لو ترافاي بالنسبه للمسار الاخر، بالنسبه لهذا المسار من هاد ال اف الاخر، راه غادي يعطينا نيت ايكغيك اي نفس المراحل اللي غادي نديرو هما اللي غادي نديروهم في الاخرين. يعني ان غادي نلقاو انهم كيتساواو. سي سامبل بالنسبه للشوما نيميرو 2. الشوما نيميرو 2 سي سامبل، حتى هو لو ترافاي دبليو بي غادي نلقاو انه كيساوي ناقص ام في جي على دي دو ايكغيك. غادي نديرو الانتيغرال، غادي نلقاو ان دبليو بي إيكال موان ام جي إيكغيك فينال ناقص إيكغيك إنيسيال. سي بيان، يعني أنهم كيتساووا. هنايا شوف حنا قلنا المسارات، ماشي تقول لي لو طرافاي من، راه ماشي كتبت لك لو طرافاي من إي لإف وهنا كتبت لك من إف لإي، لا راه حتى هنا من إي لإف. راه هذاك المسار هو لو شوما هو اللي مختلف. راه ماشي إي إف، ماشي قلت لك إف إي. راه كاين شي وحدين كيفهموا هادشي باف اي وكيقول لك هادشي راه ماشي حتى تما، راه حنا خدامين باي اف، راه غير المسارات اللي مختلفين. صافي الوغ اشنو كتقول لك واحد لو كونديسيون هنايا، كتقول لك ان ان الا جيتي هذا، الا جيتي المسار الاول ياك ناقص شحال كيساوي هذا. الا بغينا نقلبوا هادو اي اف دبليو بي بالنسبه لاف اي اش كيساوي بلس، لان هذه تبدل هذه بلس إيكغيك بي ناقص إيكغيك إي. إيكغيك بي عاوتاني يعني إيكغيك إف ناقص إيكغيك إي. بلا ما نبدلو هاد إيكغيك نخليهم نبدلو الإشارة. صافي ألوغ حنا بدلنا إشارة يعني تبدلو هادو تبدل. إلا جينا جمعنا هاد لو شومان نيميرو 1 مع الجوج اش غتعطينا؟ هذا كما كنشوفوا ان سيركولير، انه كيبدا من بوان اي وكيعاود يرجع لبوان اي. حنا بغينا نحسبوا لو طرافاي كامل، يعني لو طرافاي كامل كنرمزو بحال هكا ديال السيركل ديال بوان اف في دي دو ال. شحال غادي يساوي لنا؟ غادي يساوي لنا هذا ام جي على ايكغيك بي ناقص ايكغيك اف عفوا ناقص ايكغيك اي ناقص ام جي على إيكغيك بي ناقص إيكغيك إي إيكال زيرو. هاكاك سي بيان. يعني أنا حيت تسمع فورس كونسيرفاتيف عرف أن لو طرافاي بالنسبة للسيركل كامل إيكال زيرو. ومن هادي كنعرفو، ومن هكا كنستنتجو أن روتاسيون دو إف إيكال زيرو، ديال هاديك القوة كتساوي لنا زيرو. الوغ إيكال زيرو. شوف إلا قالك مونطخي أن بي اي فورس كونسيرفاتيف، اما كتبينها له هكا اما كتبينو ان الروتاسيون دو بي إيكال زيرو. الوغ نشوفو الروتاسيون دو بي إيكال زيرو، نشوفو واش تخرج هي هاديك. الوغ هادشي كامل غير باش تفهمو منين جبنا المسائل هادوك. المهم هادشي هو هاد العلاقات، ان هاد العلاقه هادي تحفظ. دابا يفهموا اكزاكتومون بروفيسيونيل شكون هي فورس كونسيرفاتيف والمسائل ديالنا كما العاده. الوغ نشوفوا الحاله الخاصه. شنو قلنا الحاله الاخرى؟ الحاله الاخرى الا كان روتاسيون دو اف خاصو روتاسيون دو بي، حنا نخدموا بي نيت. الا كان روتاسيون دو بي إيكال زيرو فان بي كونسيرفاتيف. دونك كتبوها هنايا montrer que P méthode أخرى P est force conservative. Alors يعني خاصنا نبينو أن روتاسيون دو بي اللي ما شافش الدرس ديال الروتاسيون ماشي راجعو ماشي سامبل إيكال زيرو. إيكال زيرو. الوغ سي بيان خاصنا نمونطريو هادي. شحال هي كتساوي لنا روتاسيون بي؟ كتساوي لنا غراديان
اف غراديان بي غراديان برودوي برودوي فيكتوريال ديال القوه اللي عندنا بي. سي بيان. شحال كيساوي الغراديان عندنا؟ كيساوي لنا بالنسبه لواحد خدمنا حنا في اكس ياك اكس ايكغيك بالنسبه لواحد كارتيزيان هنايا. الوغ اكس انا ديرون ايكغيك انا ديرون زد سي سامبل برودوي فيكتوريال. شحال عطينا؟ شحال هو بي؟ شحال لقينا بي؟ بي قلنا انه غادي كيساوي ناقص ام جي فاش في ايكغيك صافي. حنا نخدمو في كارتيزيان كاع نقولو حنا الزيت هكا يعني ان هذا هو الزيت صافي. انا لان هذا باش كنخدمو بزاف في التمارين باش ما تخربقوش. اكس زد انا ايكغيك عفوا ايكغيك وهنا زد نخدمو بهذا باش يعطينا الزيت لان هنايا درنا بالزيت نديرو بدالة الزيت باش ما عندنا بي كتكون نازله بحال هكا يعني بدالة الزيت يعني ان بي كتساوي ناقص ام جي زد فهمتي لان هنا عندنا اكس هنا زد صافي. الفايته درنا بولار بحال هكا درنا له اكس ايكغيك في ليكزومبل فايت. دابا لا كارتيزيان كما كتشوفوا ايكغيك اكس زد صافي بدالة زد يعني غادي يجينا هنايا ناقص ام جي وهنايا شحال غادي صفر صفر حيت ما عندنا حتى حاجه. الوغ غنحسبوا برودوي فيكتوري سي سامبل كتانولي هذا وكتضرب هذا في هذا يعني غتعطينا هذا ديرون ايكغيك ناقص ام جي ياك هذا في هذا ناقص هذا في هذا ناقص صفر في او اكس ياك ناقص عاوتاني كنديرو الناقص فاش كنمحيو هذا كنضربو هذا في هذا. الوغ ديرون دو اكس ناقص ام جي ياك في هذا في هذا هنا ضربناه ناقص هذا في هذا زيرو. الوغ هي زائد نمحيو هذا تبقى هذا في هذا صفر ناقص هذا في هذا صفر يعني صفر. سي بيان هادي مشات للصفر. كما كنشوفوا الاشتقاق الديريفي بارسيال بارابور ا اكس ديال ناقص ام على جي. ناقص ام على جي ما كايناش اكس سي كونستونت يعني انا الشيخ ديالها غادي يمشي للزيرو وهذا حتى هو غادي يمشي للزيرو ايكال زيرو. دونك لا فورس اي فورس كونسيرفاتيف سي سامبل يعني كنبينوا ان الروتاسيون ايكال زيرو يعني انها فورس كونسيرفاتيف سي سامبل. الدرس ساهل زوين. الوغ نكملو الكود ديالنا. الوغ دابا شفنا سي كوا سا فورس كونسيرفاتيف. لقينا روتاسيون ديال بي ياك ديال بي ديال واحد الفورس بي ان فورس يعني اف بصفه عامه كيساوي لنا زيرو. هذا كي ايكيفالي شي راه قريتوه في الكتروس ماغنيتيزم ولا مازال ما صافي اس 1 هادو الناس حتى اس 2 ولا اس 3 كتقراو هذيك الكترومغنيتيزم يعني ان روتاسيون دو اف دو زيرو ايكيفالي كيكيفالي لنا موان غراديان ديال واحد سكالير فورس ديال واحد فورس دو سكالير صافي. شو معايا فورس دو سكالير كيساوي اف واحد لا فورس. المهم الا كانت هذه فورس هذه الا كانت فورس فهذه انرجي سكالير يعني هذه انرجي. الا كانت هذه فورس كتكون هذه انرجي صافي. الوغ بالنسبه حنا ليكزومبل ديالنا لقينا روتاسيون يعني بلاصه هاد اف اللي قلنا انها انرجي نعوضوها بواحد انرجي بوتونسييل صافي يعني ان اف كتساوي موان غراديان دو واحد انرجي بوتونسييل بي بي. سي بيان. الوغ عندنا هادي عقلوا عليها سي سامبل فورس انرجي قوه طاقه سي سامبل. الا كانت عندنا هنا قوه فإن هنا موان غراديان كيعطينا طاقه ولكن هاد القوه هادي خاصها تكون بعدا هادي بعدا هاد القوه هاد الفورس هادي خاصها تكون فورس كونسيرفاتيف. راه كنهضروا في كونسيرفاتيف ماشي شي فورس اخرى حنا كنهضروا فورس كونسيرفاتيف. وهاد او بي كما كتعرفوا انها انرجي بوتونسييل. الوغ اشنو قلنا في الدرس اللي فات كتبوها هنايا باش نعقلوا لا ديفيرونسييل حنا نديرو الكود دو دي دو اف. اشنو قلنا ان اللي ما شافش الدروس الفايتين يمشي يشوفهم. قلنا ان الديفيرونسييل هذا هو الدرس اللي فايت نيت الديفيرونسييل ديال دي دو اف كي كيتكتب
كيتكتب على هذا الشكل هذا شي سامبل دي دو اف ايكال غراديان دو اف فوا دي دو او ام. قلنا ولا ما قلناش؟ صافي. الوغ بلاصت هاد اف غنبدلوها بواحد الانرجي سي سامبل، نبدلوها بواحد الانرجي او بي. يعني اشنو غادي تبدلنا في هاد ليكواسيون؟ او بي دي دو او بي، وهنا دي دو دي دو دي دو او هنايا. سي بيان، هادشي غادي يتبدلنا دي دو او بي. سي بيان. الوغ كيما كنلاحظوا اشنو عندنا ان الا جيت تشوف هنا الفورس، شوف الفورس هنايا شحال كتساوي لنا الفورس هنا؟ كتساوي لنا موان غراديان دو او بي. عندنا غراديان دو او بي، يعني هنا الا ضربنا هنا في الموان تعطينا بلس، وضربنا هنا في الموان تعطينا موان. يعني نقدروا نعوضوها هنايا. شحال تعطينا بلاص غراديان دو او بي؟ نعوضوها هنا، نعوضو اف موان اف. يعني تعطينا دي دو او بي ايكال موان اف في دي دو او ام. سي سامبل، سي بيان. الوغ دابا غادي نضربو هنا في موان ونضربو هنا في موان، غتعطينا بلس وهنا موان. حيت كضرب موان راه الايكواسيون ما كتغيرش. صافي. الا كانت تساوي، اما الا كانت اكبر او اصغر ولا ديك التويشيه راه كتغير بالنسبه لداكشي ديال الماط. الوغ كما كنشوفوا اشنو غادي نديرو دابا؟ كما كتشوفوا علاش كتفكركم هادي اف فوا دي دو او ام؟ باش كتفكركم هاد اف فوا دي دو ام؟ سي لو طرافاي. سي سامبل، يعني انه بلاص هادي شحال كتساوي لنا هادي لو طرافاي دي رون دبليو دو اف. قلنا هنا دي رون دو اف كيساوي اف دي دو ال، و دي دو ال شكون هي؟ هي دي دو او ام. يعني كيساوي موان دي دو او بي فوا دي رون دبليو دو اف. سي تري بيان. الوغ حنا استنتجنا لو غولاسيون ديالنا. المهم في هادشي كامل انا هادي تحفظ وتعرف ان اف اي كونسيرفاتيف. سي سامبل. و او بي شكون هي؟ او بي وهي واحد الانرجي بوتونسييل. صافي. شفنا انرجي سينيتيك، شفنا انرجي بوتونسييل، مازال نعرف انرجي ميكانيك. سي سامبل نديروها في الحصه الجايه ان شاء الله، ونستنتجو لو غولاسيون ديالها. الوغ شي سامبل هادشي. نديرو شي اكزومبل. سي بيان، نديرو واحد الاكزومبل سامبل نعطيو النتائج ونخدمو فيه. فوقاش كتخدم هاد العلاقه هادي؟ فوقاش كتخدم؟ كيقولك جبد لي القيمه ديال الانرجي بوتونسييل. الوغ صور عطاك واحد، يعني قالك نمحيو هنايا نديرو شي اكزومبل. شوفوا فورس الاستيك بحال هكا، فورس الاستيك اكزومبل فورس الاستيك. عندنا واحد الفورس الاستيك اف كتكتب كما كنعرفوا ان فورس الاستيك كتكتب على شكل موان كا على ال موان ال زيرو. نقولوا انها في واحد رابور او اكس. صافي. نقولوا انها كعطاتنا النتيجه حنا كنجبدوها اي، ولقينا ان دي دو ال كتساوي لنا دي دو ال حتى هي في نفس هذا او اكس. الوغ دابا غادي يقول لك جبد لي، عندك هاد لو كونديسيون تاع عندك في الشكل قريتي جبدتي هاد لو كونديسيون. سي سامبل لقيتي انا انرجي جبدتي هاد لو كونديسيون. قال لك جبد لي انرجي بوتونسييل. اشنو كتقول له؟ سي سامبل. اشنو عندنا لو طرافاي شحال كيساوي دي روندو في شحال كيساوي اف فوا دي دو ال. شحال كتساوي لنا اف كتساوي لنا اشوف اف فوا دي دو ال، عفوا اف فوا دي دو ال. الا ضربنا هذا في هذا، ها انت اف فوا دي دو ال ضربنا اف فوا دي دو او اكس في او اكس شحال كتساوي؟ بحال ايكال 1. يعني تبقى لنا هاد لو كونديسيون في هاد لو كونديسيون، يعني كا موان كا عفوا على ال موان ال زيرو في دي دو ال. سي تري بيان. الوغ دابا عطانا موان كا ال فوا زيرو. حنا بغينا انرجي. اشنو كيساوي هذا؟ كيساوي موان دي دو او بي. يعني ان نكتبو هنا، يعني ان موان كا ال موان ال زيرو على دي دو ال شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا موان دي دو او بي. سي بيان. اشنو عندنا هنايا؟ نحيدو الموان هنا ونحيدو الموان بحال ضربنا في موان. الوغ دابا غنحاولوا اما نديروا الانتيغرال هنا وانتيغرال هنايا غادي نطوالو، ولا نحاولوا ان نحولوا هذه عباره على واحد الديريفال. نقدروا نحولوا هذه عباره على اشتقاق. يعني عندنا دي دو ال نقدروا نعملوها على كامل كلشي هنايا، فهمتي؟ نقدروا نعملوها بحال هذا الشكل هذا ونشوف شحال تعطينا.
غتعطينا هنايا 1 على 2 الاشتقاق عندنا هنا ال موان ال، يعني الاشتقاق ديال هذا كا، وهنا نديرو او كاري بحال قلتي اكس، كنديرو الدالة الأصلية ديالو ال ناقص ال زيرو او كاري. سي سامبل. حنا دخلنا هاد دي دخلناه كامل، شحال كيساوي هنايا دي دو او بي. حاولوا انكم بقى تخدموا بهادي بزاف، لان هادي سي سامبل غتخرجكم في ساعه، اما بالنسبه للانتيغرال حتى هي تخرج ولكن غتكون طويله شويه. الوغ هنايا ما تنساش حيت تلقاها دير بلس واحد الكونستونط، حيت تحيد هادو نحيدوهم، حيت تحيد هادو هاد دي دو ال ما نديرش، شحال تبقى غتبقى او بي. غير ما تنسى حيت دير هاد الطريقه راه كينساو بزاف ديك كونستونط. او بي ايكال 1/2 كا ال موان ال زيرو او كاري بلس كونستونس. هاد كونستونط راه غادي في التمارين غنعرفو كيفاش نجبدوها. شي سامبل كيعطيك بي دو زيرو كتعوض طاق كيعطيك زيرو، كتلقى هادي اما كتلقى زيرو اما كتلقى واحد الكونستونط عباره على شي تيتا بحال هكا اكزومبل. بالنسبه لهاد ليكزومبل سي سامبل حنا جبدنا او بي بدلالات، حنا بدلالات ليكواسيون هكا كنخدمو ديما بزاف. اما هنا كتجبدها كتعمل ولا كتجبدها بالانتيغرال. سي تري بيان. الو نتمنىكم واحد الموفق في الدراسه ديالكم، نتمنى لكم فهمتوا هادشي مزيان. تلاقاو في كورس جديد ان شاء الله بالنسبه للميكانيك دو بوين ماتيريال.